يسلمك استاذ صباح. ضرغام، انا قرأت قصيدتك. الله يسلمك. اقوم اتعارك وياك اذا خربتها بالالقاء. لا، الشرف لي. يلا. القصيدة أنا حضرت. ستنا الغالية، الله يسلمك. القصيدة هي حكاية أم استشهد ولدها الوحيد في الحرب الأخيرة ضد الإرهاب. عندما سمعت بنبأ مقتله واستشهاده قالت: أشدا يا علق يا وليد حتى تعود، أشدا يا علق يا وليد حتى تعود، اللي يطب للجبهة ينسى ملوحة الملقى، يمه يمه وداعتك ظل همي ينزف شير، كنت عايش سما والوادم مدنقة، يضم روح الضوى لو شافك تعديت، يا قلب الضوى بكل ظلمة لك خفقة، بذن كل الجنايز، بذن كل الجنايز صوت متني يصيح، وبذن غرفة زواجك كلمة محترقة، الحضن سافر ورا التابوت يشتم بيك، يشتم بيك، يلي بحضن وراك استشهدت شبقة، يل جنك هو الحضن سافر ورا التابوت يشتم بيك، يلي بحضن وراك استشهدت شبقة، يل جنك هو، يل جنك هو ودنياك كلها جناح، على طول الماي توقف للغرق شهقة، يا جندي يا جندو من مشية سلاحك يهد بيك، يا جندو من مشية سلاحك يهد بيك، طلعت روحك انت هناك مو فشقة، يا ابني يا ابني يا ابن الطلقة بت استنقت اجمل شاب، يا ابن الطلقة بت استنقت اجمل شاب، وبزوايا ضلوع بات صياحي والحرقة، شالك موقفك ما شايلك تابوت، شالك موقفك ما شايلك تابوت، الهوى من يموت تلبس تاج هالخنقة، يلطولك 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 عنب بس هم جوك سلال، يلطولك عنب بس فشله جوك سلال، الوطن يحتاج واحد يطمن حقه، يل ماخذ تحية، يل ماخذ تحية الموت هم حياك، يل ماخذ تحية الموت هم حياك، يا دمعة ويا مجفوف تحولت صفقة. سلام. الله يسلمك. الله يسلمك استاذ عزيز. أكثر من رائع. الله يعزك استاذ. وصفت جرح عميق لأم الشهيد بطريقة ولا أروع، وكأنك أنت صاحب الجرح. تعلم منكم استاذ طيب. شكرا لك. والله يعني ماكو أبلغ من هذا التصفيق. الله يعزك. ما أقدر أقول غير أنه هذا التصفيق هو اختصر كل الكلام اللي أقدر أقوله. أستاذنا العزيز. هني في القصيدة. الله يسلمك أستاذنا. الله يسلمك. ستنا الغالية، الله يحفظك. بدن كل الجنايز صوت متني يصيح، وبدن غرفة زواجك كلمة بدن غرفة جو. شكرا حورة، شكرا. الله يسلمك أستاذنا طيب. الله يسلمك. شكرا. شكرا. اهلا شاعر. اهلا وسهلا بك استاذ رحيم طيب. الله يسلمك. بشر اليوم انت ذبيت عمل. الله يسلمك. والله هذا بكيتهم بكيتنا، قصيدة حلوة. هذا من ذوقهم وايثارهم اكيد. والحمد لله والشكر. طبعا قبل لا اسمعك انا جاي اوصل رسالة بمشاركتي هاي. اكو يعني اكو ناس صاروا عقبه بيني وبين هاي المسابقة، انه فاكو هوسه قديمة من موروث الشعب تقول ما تنضم بالجيب الحرب والشقوة تبين، ما تنضم. حلو. الليالي وياي ما ظن يوم طاعن او رمح دهري بلب حشاي، طاعن مثل شايب وبيه الكبر، طاعن النفس مرات همش عليه. بالتوفيق. الله يسلمك.